السلام عليكم خويا، خلصت الويفي دابا ديالي وما طلقتوش ليا ال connexion. كيفاش مطلوقه وانا دخلت دابا التليفون وكنلقاها ما خداماش؟ كيفاش من paramètres؟ كما شفتوا الاخوان، في هذه الحالة بزاف ديال الناس كيوقع لهم نفس المشكل، كيمشيو يخلصوا ال forfait ديالهم وكيدخلوا للتليفون وكيلقاو ال connexion ما خداماش، ولكن ال forfait راه تخلص وخدام، التليفون ما خداماش فيه الانترنت. اليوم ان شاء الله غنوريكم الطريقة بحالاش تفيريفيو ال connexion ولا les données ديال التليفون ديالكم، باش هكا تفاداو داك المشكل ان مع l'agence انهم طلقوا لكم ولا ما طلقوش. غادي نوريكم الطريقة بحالاش تفيريفيو هو الاول في التليفون ديالكم، عاد ديك الساعة الا كان المشكل باقي مطروح تعيطوا l'agence ديالكم، هي اللي غادي تساعدكم. الناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا معنا اشتراك، راه بزاف ديال الناس كيتفرجوا فيديوهات وما كيشاركوش معنا في القناه. واخا، دابا غادي نوريكم الطريقة اللي قلت لكم علاش تفيريفيو واش الويفي ديال التليفون ديالكم خدام ولا لا. اول حاجة كندخلوا ال paramètres، من بعد كندخلوا ال paramètres ديال ال SIM وال réseau. كما كتشوفوا انا عندي جوج كارطات، عندي Maroc Telecom و inwi. ندخلوا inwi. كما كتشوفوا هذه هي الواجهة ديال ال consommation، ها هي ال consommation de données des applications، كنكليكيو عليها. هاد الواجهة اللي كتشوفوا هي اللي كتوريكم كاع les applications اللي كتخدموا في التليفون، شحال كيكونسوميو لكم من les données ديال الانترنت ديالكم. Normalement التليفونات كاملين كتكون فيهم 2 جيجا افيرتيسمون اللي كاينه، ها هي كتشوفوها، 2 جيجا ديال ال connexion ديال les données ديال التليفون. يعني الا فتيهم ولا ديباسيتي هاد 2 جيجا، التليفون ما كيبقاش يخدم لك les applications كيف ما موالف. لهذا حنا غادي نحاولوا نزيدوا في هاد لافيرتيسمون، ياك؟ وغادي نقادوها من هنا. غندخلوا لهاد ال paramètres اللي كاينه الفوق. كما كتشوفوا دابا عندنا les cycles ديال consommation ديال les données. ديما حاولوا ديروها نهار واحد بداية الشهر باش تعرفوا شحال كتكونسوميو. بالنسبة définir un avertissement de données، نخليوها ديما مكوشيه activé. بالنسبة افيرتيسمون consommation de données، غنكليكيو عليها. هنا كيعطيني يعني شحال غادي utiliser ديال les données ديالي ديال التليفون. Normalement كتكون ديما 2 جيجا. كنكليكيو هنا كنلقاو الميجا والجيجا، من الاحسن نديرو جيجا بايت. نحيدو هاد 2 جيجا، نديروهم في المثال الا كنت كنخدم بزاف في التليفون نخلوها 20، واخا كتاثر شوية على السرعة ديال التليفون ولكن ماشي مشكل. نحاولوا نديرو لها configurer. صافي، هكا تكونفيغورات. كما كتلاحظوا دابا عندنا المؤشر ديال les données ديالنا، ها هي طلعت ل 20 جيجا، وانا consommé utilisé، ها هي utilisé 641، يعني باقي انايا عندي espace ديال لافيرتيسمون باش نخدم. Normalement الناس اللي كيبان لهم بلي راه ديباساو 2 جيجا يحاولوا يديروا هاد الطريقة هذه، يزيدوا في افيرتيسمون، يحولوها 20 جيجا ل 30 جيجا maximum، ويشوفوا les applications اللي كيخدموا بهم بزاف يحاولوا ينقصوا منهم. بحال دابا الفيسبوك طالع عندي انا هو الاول، كما كتشوفوا 400 ميجا، نحاولوا نقصوا منها هكا. صافي، وهكا حنا قادينا. لا، هكا وحنا قدينا les applications ديالنا. صافي، كنرجعو فيريفيو، ça marche. السلام عليكم الاخوان، اليوم جبت لكم اخبار زوينة بمناسبة هذا الخبر. هكا شفتوا معايا في الفيديو، كدير هذه العملية هو الاول، عادي يمكن لك ديك الساعة تمشي تلتحق ب l'agence الا باقي عندك المشكل، وهما كيفيريفيو معاك واش خلاص داز ولا ما داز. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش partage والاشتراك في القناة باش ديما يوصلكم الجديد. كان معكم سمير الذهبي، وهذه قناة خاصة بالمعلوميات، وتهلاو.